j'allais tirer la corde. Toujours moi qui fais la prod, hein. Les shitty peuvent me titi comme des victimes, mais c'est critique qui mes critiques à la prod. كضربني النفس على المدينة كيف الراب كالميطال. تق بيا الراب ماشي الراب هو الكابيتال. يو واتساب مان نيجز، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد الانترو مهم بزاف، غتعرفوا فيه بزاف ديال اللعيبات وشنو كاين من هنا لقدام. هاد المره مشينا لمدينه رباط، اول مدينه برا كازا، من مورا ما قلت لكم في الانستغرام اللي هو هذا. هاد النيجز اللي غيمثلوا مدينه رباط وتمارا هما النوفيل جينيراسيون اللي غتكون ان شاء الله من هنا لقدام، وانتم عارفين هادشي. سو كاع اللي غيتفرج في الفيديو بغيتكم كاملين تدخلوا تسيبورتيهم في يوتيوب وفي الكونت ديالهم ديال الانستغرام، كلكم بغيتكم تدخلوا. المهم شنو كاين من هنا لقدام النيجز، هاد لي زيبيزود من هنا لقدام كلهم غيتلاحوا في سبوتيفاي. سو غادي تسمع لداكشي بكاليتي مفرقعه. غتهبط للديسكريبشن غتلقى اللين ديال سبوتيفاي، دخل تبوق مزيان وداكشي بكاليتي احسن من اللي كاينه في هذا الفيديو. وغتلقى ليا واحد اخر اللي فيه فيديو كامل فيه الليريكس ديال هادشي كامل، هو الشين ديالي الثانيه. دخل تما وتابونا، هي داكشي اللي خاصك دير. وبغيت نقول لكم واحد البلان واحد اخر، هذا راه وصلنا النيجز، شكرا بزاف على 100,000. مي حنا تنضربوا الصاد دايما سوي وصلنا 1,000 دال نيجز. سو غتهبط تفرقع سبسكرايب ونوصلوا ان شاء الله للمليون كاقل حاجه، و10 مليون ان شاء الله. علاش لا؟ قبل ما نبداو الفيديو نخليكم مع الكاميرا مان اللي خدام معايا، انت ولا انت اللي كتفرج في الفيديو يقدر يخدم معاك. سو دخل تشيكي البلانات ديالو، ولا كانت عندك شي ايدي راه يطبقها معاك دخلوا عنده دابا راه مورا هذا الفيديو. يوتيوب مان. يا بيبي رباطي سي مارفاكر يا رباطي سي مارفاكر هاي مرونا كي هايزنبرغ، عمري ما تشديت، فارقت انا والابتسامه شحال من اللي ما تشدي. بيدرو كابر اوطونوم، غنموت غا وحدي، وفاش كتكون العصيده سخونه عاد كنبغي نخشي يدي. عايش ليبر ليسونسي في علوم التيب، خديك اللغه باش كترابي كتجيني فرونسي الليفر. ما صدقتيش كي بلاناتو كي ستيفن، باقي ما تقتيش خنصدمو كي تير شتيكن. عام ديال الحفار وباقي في الطبقه السفلى، ما زدتنا الغربه والو، زدنا غير في الكوتله. تا باقي ما صدقتيش، ما باغيش تفوتنا، غنقص امك الشمال وغنقصيو ليك جوبنا. بيت وباقي كنسجل غا بكوليديش، كل تراك عندي بالناموره غتاكل يديك. اوما اسمح لي يا سعاده القاضي، جيت نحيد ليه الكاكول وطلع لي فؤاد الزبادي. ورقة اللوطو في وسط الدجين، بغيت الربحة ما بغاتش تجيك، العادة أقود 16. كنشوفكم من الفوق سايك تجيب، دخلتي لداري حضر العيلة شوف صاحبتك لابسة سليب. عرفت البارول ولا خاسر، داكشي علاش ما درتش كليب. عرفت ما بغيت نبرا، بغيت الدار ما بغيتش مرا، وقتي عامر كنبات خدام كنفرق الدماغ ماشي في البرا. فاكي طرا اللي بغا يطرا زهري مخبي ما بغاش يبان، مازال ما شفتو حتى خطرة عيط له نقولو نديرو. ما كنلمش نهار العيد ما تكلمنيش كي توحل، اوطو برودا راه غير سير وتشوف لي فان بزوحل. بدات كطيح صاحبي زيد شي صومني فيه، كشك الصودا نديرو الفوضى نتلاقاو مسيو الكوميسير. كنتي صافي ديما مع صحابي سوليتير، صحابي معايا صحابك خلاوك بقيتي بوحدك سوليتير. قد نبي فيك انت وباك هبط عليك بحال الباك، وخطراو كاع ما خداوش الباك ما لقاو ما يقولوا نهار البال. صعيب انت كتبان لي سال طايح النيفو تبيت سال، عارفك حاقد كاع ما حامله الريب وعندك الداف. باقي كاع ما بديت الراب مازال كاع السلقاب، 30 دورة UAR اجي تشوف لي طراس الكار. انا مقابل شافير كيك ميبقاش نسافر، انا غير شويه سخون عندي حكايه صديق. لساني قاصح صريح كنصبر باطو الضارح، السكلان شفتك غارق. فاطو مان نيجا let's get it اسمعوا check it سولو كي فاي سيري بقع سكيلز في قاع سيلي زي داملي مروكن راب جيم دير قاع في دي واخا عايش واحد فاكين كراب سيري نيجا فوتني نعيش سيمبو جمع فول ستيبس غير فينكس لويد لاكوب لي غروح بن سو مود فاكر ام فاكين سايكو حماقي سايكو فاس نيغات زي في جامايكو اف يو جالس من يور جيرفريند قلبت انت تلقى راسك ضايقه ام جست سبيكين مود فاكرز طاحوا في طريقي داروا راب اوف دير سوايب اب غير ديزلايكي فاك طون افي البيبان سد بشحال من بوم حتى في بيتشي واجده دايره تما باك اب مود فاكر كلهم في بانيك وكاع ما بقى يصوم ذات سو تخلعوا عطوا كاع في بلايص
لايصوم لايصوم بالحيتك ماشي دراب بيصير بيع سايكو ستاي كام صعيب تبان زوين حدايا واخا بميك اب شيري زوين المود ديال دابا سافيج ماشي تساد سون سو هاف يا ما بوي حيت نتايا ماد سوفت نيجا يا ونقدر شيت داون كي ما يدار بي بوم باب رجعوا لي باب دفع دريب كون ريل فك الريسك عيش ديسك هادو ماشي غير ستارش وانا هوز داي وانا ويل بيف نا يو كان جيف مي ويل دي لا بيت دان نيجا فيت فات موت في ديس تراك اتموت في ديس تراك مادافاكر اتموت في ديس تراك مادافاكر اتموت في ديس تراك مادافاكر اوكي ولد رباط وعشرة اوكي ولد رباط وكاع عشراني كيلي ميني خلاها موبيديك ومازال طامع غير في الميلي كنراب حيت باغي ودابا راه حالف كاع ما نسيني بيتش ديال جروبي ديالي من ديما شي وانا سيمي فاش ما جيتي اولد سكول كيف التراب فرمدان الديسك ديالي مطلوق راه كيف التراك جينيراسيون دابا جينا وانتوما غاديو الدراما فاك لا بنتي هبيل عرف مزيك شي لي 16 كيجيني الراب مغربي كله نفس التراك غادي جوالو فوق كتافي هازي ايست باك بري كنبان قبيح بلا حديد بلا سيكس باك في صغري الوالد رباني على عمرني نسب ليك باك كنرابي كنجري باش نحرق لي كالوري في امتحان المرقه ساقطو في الكتابه ما زوريش قول لي كي غندير نكلاشي واحد عمرو سمع بالراب وقول لي كي غندير نبي في ديسكي مطلوق في دارونيش صامي نجلس في البون توش طيح شي كومبا سمطاير ماس في الكونغ فو ربي عاود لينا خاص بلان يكون ترو انت والفاك ديالك دابا فاق ليكم بجوج في اي جلسه كاين الضحك راه صحابي كاع النازا لا خصك شي لعبه في سبيس نفيدك فايت النازا بعين بنادم كيشي في اللازير كل جلسه بالجبات الدراري هنايا في اللاقه عندي فلوات بالكيلو في بلاد باك صاحبي ان شاء الله نجيبها بالستيلو بلا ما تصدع راسك كل واحد وستيلو وكحاس لاز بعيد هادشي اللي كنديرو It's the DC It's the DC It's the DC It's the DC Okay. Listen. كضربني النفس على المدينة كيف الراب كالميطال تق بيا الراب ماشي الراب هو الكابيتال فران في الراب كاع ريماتي مراد فلو اوبيطال عشبة في الراس زاهر راسي بلا محتاج موبيقات زنقة قدافي درابو دراب فوق كتافي 36 لا سبيطار راسي قلبي رباطي وعقلي فاس جمارة دي ار اف ماشي غير راب واجي فاسيل كبعاد على المزيكا وغنيو ليا فواناسي اوكي برو ما درتش الاوكي وي تشالنج تجمعوا فيه قلبو عارض شامل بيبليك ما محترمش روبا كيترمو بساطم قطع الفران غادي زاطم فوق من بيت سبعي باسم صاحبي واختك ما تتصلش على ايتي طبطابه ضحكيتك فيها كرابه شيطان وفسي سرجه من راسي خويتو عامر عطابه مسرجوش غير العصابه كانوا طلابه كل نهار البلاكات دماغي قال لي بركه ها اللي كتسناو السويتش خرجوا ام ذا بيست اللي باغي يدق عليا انا موجود حل الباب خليني من بيح في ستوريات في حل الكلاب وسط رجال وراجل وسط حبيبه حيد يجيك بيلي ماما اوزي باللي في المنام اجي غطيني فاك لا كنتي عنصري وسيمت لي ضميري في الجوم الليل كيتفوتني ليلي يا ليلي كاملين كيبانوا لي كيتعاودوا في حال السيمانه حاقدين كيقولوا اوزي عفاك فين انا غنوضر كامل اللي هذا ما عنديش الاعاده ما غنبانش في الاذاعه هادو كيدويو كيلو عبد الريكو لاباس غادي ربيكم فاض الراب بين جاي غبريك ولا تعرف غير مره وحده هانيه غيك ولدار دارك فاض الراب اني انت غيكول ديجا قلتلك صيفن انا هذا ماشي تجيكول ديك صوخات تكون تجي بوسي خاصك غير بوس بيش كاع راب ديالكم كنعيف في منيتكم باغي طيح معايا في بيف كنت عاد بياني راه كيف كنتيري فيهم بالفردي تشيف كيف صيفن انا خويا سميه اللي في راسي كعجبني نتبيفا مع بنادم اللي عاصي زود الباصي غنخليك كتقاسي غتقيد الدم فاش غادي طاسي سويش ذا بيت سموك الويد كي ريش ذا كيد اي ام ذا كيد رواب عبيد كي جاسم بيب راسو فيد غادي فروم بلا تبيب نجاي غنقيد ديما غنسيب في علم كيضحكوني كثر من بيب هاو جالس كيصيح كيدير فيها قبيح نكلاشي غيقيح جاب روحنا عارفينو غطريف كي كلاشي فيا باغي يجمع الصريف ربو كيعيف باغي يبان صحيح كوريح بلا موسكا كتصيح
فارغاس من كوغا بوحد اخر حنا جينا ليك في بيتي عايش كيشي ملك لباسي فارغاس وفعيلي جلالي كاع ما تشريني غالي تماني كيشي استاذ انا جيت شوف هاد روابا واش داروا تمارين نحطوا العاصمه في الخريطه روابا سبين فاير كيشي تنانين ما كبرناش كدابه الفليكسيب ديالي وباغي كاع اللي ما عنديش 20 عام في حياتي داكشي اللي عشت فيها تربع فيها ما شفتيش ما صغرناش الدابين بقى انت كتغني غير على الويد والكنابيس مزيكا ستيتس في بلاد الشعبي على دمي راه عربي My life raised me to be the best. She told me to work hard to enjoy next. Not await empty shit, no time to rest. God bless everybody who made his own base. Everybody who did it figured his old days. Blazing for who make rap look amazing. Niggas waiting for me to blaze it. Yeah, I'm gonna make rap gone crazy, nigga. I'm pushing the game up, but way too long. Nigga just came up and he's too strong. Yeah, he came alone. The bitch need a whole squad, no crew, just to be known, nigga. First, you try not to be the worst. These motherfuckers are the baddest on the earth. I don't wanna buzz, I just wanna make a word, nigga. I don't wanna buzz, I just wanna make a word. I'm so tired of staying quiet. These motherfuckers ain't shit, but they game fired. Every time I'm tryna fix it, they fucking nigga. Yeah, they fuck it. I'm the one, I'm the best. You can guess who's the best in the game. Repeating bullshit after bullshit, bitch. Fuck you in it and explain. AZ, FBS. I'll fuck yo, who is next? AZ, NDC. I'll fuck yo, who is next? Who's next? Who's next? Fuck ton maquillage de merde. Si ta biatch est mouillée comme l'océan, je suis toujours dans le niquage de merde. On est là pour le pillage des sarcophages, parle des bitages et kickage, je cesse. Cherche pas la vie des riches, y'a pas d'habillage de luxe, ni de gaspillage de merde. C'est une punchline très noire comme un village de nègres. T'as pas pu la prévoir comme un virage à 2 mètres. Périte pire virage du maire. On rôde dans la route de la trappe, j'ai attrapé la tourista. Que justice pourri crame, oui justice pourri crame. Geste H pour un pliage trop sec. L'arbitre a sifflé la pause. Dommage car j'allais salement buffler ta pote. Quand les cyphers se transforment en bâtonnasse, Lucifer a signé l'accord. J'allais tirer la corde, toujours moi qui fais la prod, hein. Les shitty peuvent me titi comme des victimes, mais c'est critique qui mes critiques à la prod. J'ai même pas commencé, j'ai fait que tartiner la coffre. Ma vie qu'est-ce que t'en sais, la médiocrité c'est ce que t'en sais, mon micro pénis. Et ta pile ta chaude, j'en ai rien à foutre, tirer même à contaminer ta chauffe. Agile comme agile, un tigre, dans la course facile, j'arrive pour fatiguer ta fauve. Oui, élégant comme un pomme. Si ta meuf est vieille, je l'ai enculé tellement j'ai trouvé des faux. Si, we cooking this up with dough. Mais y'a pas de DJ ni de victuailles. Je vis la vie que j'ai vu, la vie que tu as. عزمي الله قبل ما نتقرع اللي في خاطر خوتي الاخرين ما قريب بقينا حاصلين هنا مرارة سيري البراش عندنا خاجرين ما كان تاكسي شال مبوق شنشرحاش كاين اودي كاين ما يتقال وكلشي كايسين شميت في كريحش بنطلق نجيب بوتان في عيلك صاري مال كيما هكا داير ترجل انك بغيت اللاقه فاك لي في اميزي فكرك ملاينك ريشه في عينك زيتي بيا خطير فضل يطير باطي مازال فات لا اوكي طاير بوعد انا وجواني في المراره غير كنتسارى راه معروفه ما تقراش حيت غيوصلوا غير الكساله شاد ستيلو في يدي وراسي عامر بشله مشاكل دوزتهم الدنيا كتبان لي فله المله الحاجه الوحيده اللي في الملقى بوله الوليده حتى هي ديما راه بلاصه تما ما غتحيد تشبت المرا واخا دير لي سما وعلى قبلها هي بوحده راني نقتل الامه بنادم كله تمسويس فايل ديال الحبيب بيس تمكريب عايشين بقرايه العرجات انا وبيس كلشي با سادس لي كاموني بحال راه كنشدو كنحكو كترافوك السكه اللي لقيتو في طريقي كندقوش الراب في مدينتي على القصيراش راه مازال كينقود عليكم كيما تا المغربي اللي كل هيف ديالي لا علق بلا ما تسناه يتشد كوما ربيت كورا شحال هادي بروسكي بقيت تشم جيت بود من قدامي غنسب مو كاع غندي يتشم حاقد عليا بحال كموك وسط من الكيتشن نحسن البيف نقسمو باي باي سير كل ماماك باي باي واجي باي نايت بغينا الراب سعر وابا بغاو لايك الراب عندكم فيك بحال شي نايك ميدن كازا فهمتي كازن بينك وبين راب قصه كدره مع البيطاس نعطيك مصاصه كاع ما كتسالي بحال جون سينا كاع ما كنبالي كاع ما كتسالي القنده كتسيل من فمك اكثر من تفالي ديما حاطين القويطه فوق المايك العافيه بحال كتكسر وطايب كنجيك ديما طايب فوق وفاك دا الشيت Yeah.
راس مشقوق ديما تابع الباندا وباقي باغي شي بلان فور كاف وكان دازيد البلايصر داتهم غير بلا طان جيت لقيت الميوسكل معنقو كلاكاج جيم وفوجع التراب وقت في الماستر كاع ما داير فتراكي بورنو لي في اسرا غالون تايزن حافي عندك داك الكلاك شحال فايت في البلان ديك الفلي فلا برو نجيبها ما حد كاع ما سيفلات شخون تعرف عيلك خايبه كاع ما نسيناك خو سيمبل سيمشي كاع ما كيتعلمو شحال كي دار وسحب I do it for the game, for the back, never go back, we hop on this. Couldn't resist, now I'm so mad, you can never get the vibe when you fucking throw back shit. How the fuck you got when you sound like a robot? You say got skills, say hold on. I be making this in the old time, long time, never seen joke box. Now get it, woo, saying that shit, got hypes, got moves. دماغي كيسور على ويفز ديال الجوز ما كنشيخش واحد داوجي كام سو كول غوش ياك مابقاش كتشوف جا قصه في كوره كي بيكاتشو شيور عمرها طرا عمرها تا الفوق فالين عليك لايدي ما تقبلي كاتشو يا تكنيك ديال جونور فوز ديال طوري باش شبعك دوري اللي دار الغلط سمع شي صوري سميني عنصري كنبان كيليميني مي فرابي راه داصر كبرت في حومه فيها جنود تخاسر جنوني كيبداو يهيجوا مورا العصر بغيتي شي قاك كبرنا ما كنعرفوا لا خلع على خوف بيبليك عسكري غنقول لي خروف عطا وسط الهوف حيت مخبله كيشي كومه الصوف بلا كرمي في اللوغو خليك بعيد انت غابوكوس طريق طويله حنا اللي غادي نسوقو صغير فهمتي راكي فاكي السوقو خبرنا بزاف بيزورونا داخل في طرقكم كي فيروس كورونا كاين القاصح فاك المورونا خشيك باتش معايا جريشه من الكولونا بعدو جالس كنسب فاضله فيدا ديال ستيفون جالس نحسب غاش نوصل بلا ما تحسد معاهم غير مشاكل ما الثانيه دابا سميني قاتل عطاو بينا قدام الوكيل خرجنا درنا عليهم بيبي ماشينا صاحب حلايا خاطينا مازال لي غير في الرب وفي الزنقه غنكوك بين لينا شنو عندك يلا اجينا باخي معاهم فاض الارض جبناها بالطول وبالعرض من الاولين في وقت الفرض كيشوفونا كرك فيهم المرض مرفاك عايشين حيت كنبغي حنايا ماشي كيما بغاو هما مرفاك عارفين كل واحد فيهم الزوال بخير فيهم غد مدومه Push your hands up, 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 push your hands up. Yeah, check it. Yeah, okay, yeah, check it. Yeah, let's get it. الاي عربز في الجيم عايش الفيك فيم نحطوكم بفري فاير باللسان ونشوفوا شكون اللي هيتو دايم غتشوفني عايم فوق بيت مخيخ كبر منك فليج فوق ستيج بقى ريج الفانز وكلشي في الضوء فليمز دايم حلم بملاين حلمت بلين ضرب شو الي نو بريك في بلاي تقداو البلايص فودر ويزو بديتي تسين ما تحطش البليم حيت فرع البرينز تكنيك كريزي حفر الجريفز روبا في كاع الجوا يو جست سوي نيجا I'm gonna knock the place كوم يا ذا جريت شاكر سيف سوي ان ذا مورنينغ وكل بيت بحال كيجي مي بلاير وهك الفليفر ديال الهيب هوب السكس تيب والميكس تيب اي تحت فاشي خرجوا روابا العيب يا لونسي سبيل في الماء غيطلعوا روابا كيطرطاو بقاو الصداع اللي في التراك غيتسطاو شنو اللي طراش ميتو طراب 90s فهمت حماق حشم الطراب هادشي ماشي د البراش نقلبو الطراب لا ما بقاش الراب كيبان لي شي جارشي في الراب نخشي وامشي لكن شي حاس براسك سمع يجيك صعيب هادشي ما عرفتش فين غاديين I think they can't see لا بغيتي الراب بصح خلص داكشي VIP ما نيغا موسيقتنا VIP ما نيغا yeah وتزيسي VIP ما نيغا yeah وكلشي VIP ما نيغا الدراري ماتو غير بلام انمي قاتلو غير السم ضارب في يدي طاطو كاع ما ضارب تريكو تا الكم دابل طرا وفايت ستاج الوحش اللي باقي واحد فاهم اللي كنتي في التحضيري شحال تمزكنا الموت وعاود لي كلامي مشوكي بحال البرق وخالع كاع اللي كيتعنا وكاع ما جايبينها بكشام ولا كيباسا غير جن باروي راه هيتي من الهود 20 عام وباقي العطي الله في هاد الموف كز I got a sauce and I got a drip like a waterproof Let's get it. Hey, hey, yeah. In a code I be ballin' like D-Rose راب كيموت وانا زي لوكي هيرو عندي فلو شحال بغيتي من كيلو دراري كاع ما مريضه وكتخلط في السيرو 5 سنين هادي بدينا باللي كانوا اللي سمعنا قال اوفني جاو من ميريكان لا خصك
كلشي فلونا تكبيليك احنا بغينا استوديو ما بغيناش البيرو وصل القسم كتبنا تراكاج قول لي علاش كلشي كيغني على البراكاج في الليل كندورو بين الساكات نو سموك نسيرو سولو ادم راهي نوز ميبي راه خدمنا بالنار وبالليل وحالفين تا غنديروها بيك ولا بي ميبي راه لعبنا بالنار وبالليل وباقيين تا غنجيبوها بيك ولا بيل هاكا شي سطوره بلا ميلودي فهاد الراب غنديرو كي شي فالوني in the hood and people call me phenomenon my niggas be playing I just wanna say them man العاقة والفايم خلات بنادم نيجا ولا بيتش ain't got a love for the bitch كلشي ورايا حيت انا اللي ما بيش I put a bitch in a friend zone خدام وباري مع البنزو قاص حماضي كي تشنسو دي ساكن موراها راه كينساو قلبي راه ايس كي دايمن فوكي احنا راه اللي كبرنا بلا ايرو شي تيرن اوت بيز سباب بيش بيبي حياتنا صعيبه كي شي هاي نو يو بي انفيزيبل صور معنا وكاع ما بنتي في السيلفي قدام الشبكه ابي كلينيكو بينجو فيه هداف وماشي سيلفيش السواقه دي كاش دي فاست بدي من Amine Belad Belad. Yeah, Derka, faut que t'arrêtes les stupéfiants. T'inquiète, Choubi, ça me fait plus d'effet. Non, sérieusement, faut que tu fasses des efforts pour augmenter tes fonds. La collaboration dans le sud est faite. T'as le flow, oui, mais t'as pas les rimes. Une chatte clean, mais tu pues des fesses. T'as pas de logique, non, t'es juste Eiffel. T'as pas de logique, non, t'as juste Eiffel. Oups, si je dis que ta sœur est serrée. Et la une que tu vales, je la tire pas sereine. Bouteille de pastis, rouge comme un taxi. Me rappelle quand je la baisse, quand elle a Sérec. Pute, se prend pour modèle la Sérette. Qui porte du L à Sérène, je sais qu'elle a ses rêves. Elle est petite et vierge, et ma petite verge. Car elle est dure à serrer. Cherche un mec, pas un mec qui me succède. Après feu, mon appart a pris feu, j'ai tout de suite succès le rap. J'parlerai pas de pute qui me sucerait sale, ceux-ci m'amuseraient pas, les graillis tous, une bouchée double, jusqu'à ce que mon succès hâle. Ego trip se contester, mais non déjà je vois de loin des gens se contester. I got a drip, sip, où il faut rester sur ton avis si tu veux qu'on t'estime. L'argent ne fait pas le bonheur, non, où faut pas baby quand t'estimes. Non mais t'as tort, il est dans la mort, ouais, en vrai faut plus qu'on décide. Bitch, tu fais le bonhomme car tu fais du old school kid. Tout tes rimes code, on s'en bat les couilles vite. Et si t'es en or, mais pourquoi tu rouilles bitch? Et si t'es un homme, mais pourquoi tu mouilles bitch? AZ, yeah, check it, DC my nigga, fuck Chawador. Yeah, DC my nigga, DC my nigga. Fuck Chawador, Auchen. Fuck Chawador, fuck Chawador. Yeah, when I was a kid, I used to listen. I was lazy, never had any visions. I thought I'm ambitious, it's never enough to complete the mission and killing these victims. So I don't know why, for the passion that I have for the shit, the game must be mine. Stay outside, I'm after you, I mean you after me. You're gonna see me even if you're blind, bitch. Fuck your life, give me the logic, prove me I'm wrong. Give me rappers can rap shit, doing some damage. I see this traffic, I think the flavor to come need some magic. Rappers are plastic, wanna be savage, talking about bitches and money and exes and they have no package. This is so funny cause I'm being savage. Never mind, I'm out of my mind and I'm out of my league and I'm in this shit. If you want me to beef, I don't want you to please me. The time for the feet and I'm Mikey man, someone's going to bleed. Motherfuckers won't be able to hear no more. Kill them more, slow mo, act nice, so wrong. Yeah, take a look around, tell me what this shit about. We do hard things that you never gonna found. You see me in the future, what I wanna be. Way up a level in the game with the undefeat. Damn, please save the shit. I just wanna feel high beat. Rappers begging mercy in front of me. Be like me, nigga, that's how to make. You keep doing shit even when you know it's fake. I'm always awake with no mistakes. I'm getting the gold, yeah, nigga, that's what I'm gonna take. I wish I could make it easy for these rappers who stay please me. Believe me, the shit is freezing. I just don't know the really reason, but it felt good and felt amazing. The many rappers were quite a season. Click clack, I don't know why I spit that. Motherfuckers who be like, damn, he killed that. Everybody who can hear me and feel me, we be able to see the best in the real me. Cause I'm the badass nigga you can deal with, nigga, I'm the badass nigga you can deal with. I'm the badass nigga you can deal with, nigga, I'm the badass nigga you can deal with.